السلام عليكم، معكم كل. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام. إذا كنت تحب هذه النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر سبسكرايب موجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. من أكثر الأشياء اللي ممكن تسعد الإنسان هي إنه يتلقى هدية من شخص غالي عليه. راح نظل محتفظين بالهدايا المميزة طول حياتنا وما نفرط فيها وين ما رحنا، بالذات لو كان لها طابع مختلف وغير عن باقي الهدايا. راح تظل عندنا ذكرى حلوة. ولكن اللي صار مع بطلة قصتنا اليوم كان مختلف تماما. لما تلقت إيميلي هديتها المميزة في عيد ميلادها كان هالحدث نقطة تغير سودة بحياتها. تبدأ الحوادث المخيفة تصير مع إيميلي بداية من هذاك اليوم، وتحديدا لحظة فتحها لصندوق الهدية. شبح الهدية أو مثل ما يسمونه الروح الشريرة تبدأ تظهر تدريجيا بحياة إيميلي وتحاول بكل الطرق إنها تتخلص منها. نهاية هالقصة صادمة ومحيرة، وكالعادة لكم الخيار إنكم تصدقون القصة أو لا، أو إذا كان عندكم تفسير آخر. شنو صار مع إيميلي وشنو السر وراء هالهدية؟ تابعوا معي الأحداث من البداية علشان تعرفون كل شيء. تبدأ أحداث قصتنا في منزل إيميلي. إيميلي هي طفلة تم تبنيها مباشرة بعد الولادة، على عكس اللي يصير أحيانا. قرروا أفراد عائلتها إنهم يعلمونها بهالشيء وهي طفلة إن أنت مو بنتنا وإحنا متبنينك، فحسوا إنهم لو يقولون لها بعمر مبكر إنها تكون طفلة هذا راح يكون أفضل لها. وبالفعل عرفت إيميلي الحقيقة وتقبلت هالشيء بكل تفهم، خصوصا إن عائلتها كانوا حيل يحبونها وكانوا لطيفين جدا في معاملتهم لها، فما حست بيوم من الأيام بشعور سيء تجاههم. المهم إيميلي كانت شخصية حيل انطوائية، ما عندها أصحاب وما تحب الطلعات، وبمدرستها ما كانت شخصية معروفة، كانت شخصية هادية، ما في شيء مثير للاهتمام للحين، إلى أن جاء اليوم اللي تغير فيه كل شيء. في عيد ميلاد إيميلي 16 قرروا عائلتها انهم يحضرون لها مفاجأة في البيت. جهزوا الكيك والهدايا وبدأوا يغنون ويحتفلون فيها. وبنهاية الحفل تقدمت جدة إيميلي وعطتها هديتها. إيميلي كانت حيل متعلقة بجدتها لأن جدتها كانت طيبة وحنونة. المهم فتحت إيميلي صندوق الهدية وهي متحمسة. فكانت الهدية عبارة عن صندوق موسيقي عتيق قديم يطلع موسيقى هادية، وكان معاه قلادة على شكل قلب. أكثر شيء ونس إيميلي هو أن جدتها انقشت اسمها على هالصندوق. كانت لحظة مؤثرة بالنسبة لها، وصارت هالهدية أغلى هدية تلقتها بحياتها. مر هذا اليوم بسلام وتوجهت إيميلي لغرفتها تتأمل هديتها وتبتسم سعادة. ففتحت صندوق وأخذت القلادة عشان تلبسها، وهني حست بإيد تلمس إيدها وهي تحاول تلبس القلادة. فالتفتت وراها وهي متأكدة أنها راح تشوف يا جدتها أو أحد من أفراد العائلة، لأنها فعلا حست بأحد مسكها. لكن الغريب أنها ما شافت أحد. كانت إيميلي بالغرفة بروحها، ما في أي أحد. حست إيميلي لجزء من الثانية إن في أحد معاها بالغرفة، لكنها قررت إنها ما تركز ولا أشغلت نفسها بهالموقف. قالت يمكن يتهيأ لي. أحيانا يصير لنا هالشيء، نحس إن في أحد معانا بالغرفة أو في أحد ورانا ونطلع بالأخير نتوهم لا أكثر. على كل حال دش الليل، وفي الوقت اللي كانت إيميلي توثق يومها المميز بمذكراتها إلا فجأة تسمع نغمات الموسيقى. لوهلة حست انها تتوهم مرة ثانية، فقررت انها تقوم وتقرب من الصندوق وتتأكد انها قاعد تسمع نغماته، وتأكدت انها قاعد تسمع نغماته وهو مسكر. وكتصرف عفوي بطلت الصندوق ورجعت سكرته مرة ثانية، وهني وقفت الموسيقى. وبنفس اللحظة حست إيميلي ان في ظل عند الباب. لما طلعت الظل تفاجأت بان في طفلة صغيرة دخلت غرفتها. تجمدت إيميلي بمكانها وطالعت فيها الطفلة وابتسمت ابتسامة غريبة، ابتسامة مرعبة، وبدون سابق انذار اختفت تماما. إيميلي توصف شكل هالطفلة بأنها تشبه جثة متعفنة، ما كانت طفلة عادية، وكانت ملابسها ملطخة بالدم. كانت إيميلي راح تفقد وعيها من المنظر اللي شافته، وهني قالت لا خلاص أنا الحين قاعدة أهلوس، قاعدة أتخيل أشياء مو موجودة، يمكن من التعب أو السهر. وما توقعت أبدا الشيء اللي شافته راح يتكرر مرة ثانية. دخلت إيميلي الحمام تاخذ شاور عشان تهدي أعصابها. جهزت البانيو وحطت شموع وحاولت تسترخي، وفجأة وبدون مقدمات حست بإيد تمسك راسها. ولما بطلت عيونها شافت نفس الطفلة المخيفة اللي شافتها مساء، لكنها هالمرة حيل قريبة منها. قعدت الطفلة على حافة البانيو وبدت تمسح على راسها بلطف،
وهي تبتسم ابتسامة خبيثة. ما مرت ثواني إلا ودزت إيميلي بكل قوتها داخل الماء في محاولة منها إنها تغرقها. حاولت إيميلي إنها تقاوم بس ما قدرت، كانت قوتها أضعاف قوة إيميلي، مو كأنها إيد طفل أبدا. كانت إيميلي على وشك إنها تختنق إلى أن اختفت الطفلة فجأة، وهني قدرت إنها تطلع وتتنفس. بعدها إيميلي هربت لغرفتها وهي مرعوبة ما تدري شو تسوي. بالبداية كانت تظن إنها أوهام، لكن الحين هي بالفعل تعرضت لمحاولة قتل من هذا الكيان المخيف. هني إيميلي قررت إنها تعلم عائلتها بدون تردد، فقالت لأختها، لكن أختها ما صدقتها، وإلى يومنا هذا مو صدقتها. فراحت لأمها وقالت لها، فردت عليها أمها بكلمتين، أنت مجنونة. وقالت لها أنت أكيد قاعد تهلوسين أو تتخيلين أشياء مو موجودة، وممكن نحتاج إن نزور طبيب. هني إيميلي ندمت إنها كلمتها، اللي تكذبها واللي يقول عنها مجنونة، فقررت إنها تواجه مصيرها بنفسها. هي كانت متأكدة من الشيء اللي شافته حقيقي مو وهم. المهم في صباح اليوم اللي بعده قامت إيميلي وبدت يومها بشكل روتيني، وعلى وقت العصر قاعدة تلعب شطرنج مع أبوها بالصالة، إلى أن قرر شبح الطفلة ينضم لهم ويشاركهم اللعب. شافت إيميلي هالمنظر المرعب وراء أبوها. الطفلة كانت متعلقة بالسقف وتطالع فيها بنظرات مخيفة. لاحظ الأب الرعب في عيون إيميلي وهي متجمدة وتطالع وراه، ولكن أول ما التفت ما شاف شيء. في أقل من ثانية اختفت الطفلة، وإيميلي تقول له أنا شفت شيء، والشيء هذا كان وراكم، متأكدة، مستحيل أنا قاعد أتخيل، متأكدة إني شفته. وهني قام الأبو قاعد يتفقد المكان بس ما لقى شيء، فراح وجاب لها ماي قال اشربي. وأول ما ابتعد عنها قرر شبح الطفلة إنه يطلع مرة ثانية وتكمل تلاعبه بأعصاب إيميلي. قعدت الطفلة مكان الأبو وحركت واحدة من الشطرنج وكأنها تطلب من إيميلي إنها تلعب معاها. هني إيميلي انهارت بالبكي من شدة الخوف، ولما رجع الأبو شاف إيميلي قاعد تبكي وشاف قطعة الشطرنج متحركة وهي ما زالت تطالع يمين يسار تدور على هالطفلة اللي اختفت بمجرد دخول أبوها. الأبو قاعد يطالعها باستغراب وكأنها بالفعل مجنونة، وما قال ولا كلمة. وإيميلي ما حاولت إنها تشرح له لأنها تدري ومتأكدة إنه ما راح يصدقها. بعد كل اللي صارت إيميلي تحاول تخش الموضوع أكثر وما تبي تعلم أي أحد بالأشياء اللي تصير لها، وتقول ما أبي أشوف النظرات اللي تجيني منهم لما أتكلم عن هالموضوع، وما أبي أسمع كلمة مجنونة مرة ثانية. شبح الطفلة صار يطلع أكثر وأكثر بحياة إيميلي، مرات تطلع فيها نظرات استفزاز أو تهديد حسب اللي كانت تحسه إيميلي، والظهور الأسوأ لما كانت تحاول تقتل إيميلي تتخلص منها. بهالمرحلة بدأت إيميلي تحس إنه فعلا ممكن تفقد حياتها بأي لحظة. ففي أحد الليالي كانت إيميلي نايمة بسلام إلى أن قامت على ألم قوي في رقبتها. قامت مرعوبة وعلى طول راحت للمنظرة عشان تشوف شنو في برقبتها اللي مسبب لها الألم، وانصدمت لما لقت آثار عضة على رقبتها، مو جرح ولا أثر قلادة، شيء غريب. فإيميلي تتوقع إن الطفلة تسللت لغرفتها وهي اللي سوت هالشيء. في هاللحظة حست إيميلي برعب مو عادي، ولحد الحين ما تدري منو هالطفلة، وش تبي منها، وليش تحاول تأذيها بدون سبب. مرت الأيام وبفترة من الفترات دخل في حياة إيميلي شخص اسمه أرنيستو، تعرفت عليه عن طريق صديق مشترك بينهم. كان أرنيستو شخص مختلف بالنسبة لإيميلي، صارت تطلع معاه واجد وتسولف واجد عكس المعتاد، إلى أن أدركت إنها تحبه. فمرت الأيام وصار الشعور متبادل، واعترف لها أرنيستو إنه يحبها، وعرض عليها إنها تنتقل معاه وتعيش معاه بالبيت، بيته اللي يعيش فيه هو وبنته الصغيرة جاكلين. وبدون أي تردد وافقت. طبعا للتوضيح، هالشيء مو عادي ولا شيء صح، لكن بالنسبة لمجتمعهم هم الأجانب هالشيء عادي جدا، يعيشون مع بعض بدون زواج، وبعدين إذا قرروا إنهم يتزوجون. المهم جمعت إيميلي أغراضها وانتقلت لبيته. فمرت الأيام والشهور، وكانت هذه أسعد فترة في حياة إيميلي، لأن شبح الطفلة ما صار يطلع لها خلاص. فكانت تعيش حياة هادية مع أرنستو وجاكلين. فبدأت إيميلي تخطط مع أرنستو إنهم يحددون موعد زفافهم ويسوون ترتيبات الزواج. وتقول إيميلي عن هالفترة، لأول مرة بحياتي أحس بهالسعادة، ولكن للأسف بعد مرور 10 أشهر صار الانهيار اللي ما توقعته. في أحد الأيام كانوا ثلاثتهم قاعدين يقضون وقت ممتع يلعبون، وقام أرنستو علشان يدور شيء بين الرفوف، غالبا كان يدور كتاب معين. وهني لفت نظره الصندوق البني العتيق قديم، وبسبب فضوله مسكه وفتحه، ولأول مرة وبعد أشهر طويلة ينفتح الصندوق وتبدأ الموسيقى تشتغل. وهني بسرعة تسارعت أنفاس أرنستو وحس بدوار شديد وألم في بطنه، فقط الصندوق على الأرض وركض الحمام علشان يستفرغ. فراحت لإيميلي عشان تطمن عليه، والموسيقى ما زالت تشتغل. جاكلين سمعت الموسيقى وراحت مسكت الصندوق تطالع فيه بإعجاب، فعلى طول أول ما شافتها إيميلي راحت عندها وخذت منها الصندوق وهي تصارخ عليها وتقول لها بحياتك لا تمسكين هالشيء، تفهمين؟
في هاللحظة أدركت إيميلي أن مصدر شبح الطفلة هو الصندوق الموسيقي. قبل ما كانت تقدر تربط الموضوع، لكن هالمرة لاحظت بمجرد ما أن أرنستو مسك الصندوق تعب واستفرغ، وهي بمجرد ما سمعت صوت الموسيقى حست برعب وأن كابوسها السابق راح يتكرر. لما سألوا أرنستو شنو حسيت لما مسكت الصندوق وليش استفرغت، قال حسيت إني مسكت قطعة لحم متعفنة. يقول كنت أشم ريحة العفن بوضوح، فحسيت بشعور سيء جدا اتجاه هالشيء ما قدرت أتحمله. المهم قضت إيميلي الليلة هذه قلق من ظهور الطفلة مرة ثانية، ما تبي تخسر هالراحة النفسية والحياة الحلوة اللي قاعد تعيشها، مو قادرة تتخيل ان الطفلة ممكن ترجع مرة ثانية تسيطر على حياتها، وهالمرة ممكن تأذي اشخاص ثانيين اللي هم ارنستو وبنته. فهني قاعدة تفكر إيميلي وشافت ان افضل شيء هو انها تصارح ارنستو بالموضوع وتقول له عن كل شيء صار لها قبل عشان يتفهم الوضع. فبعد ما قالت حق ارنستو السالفة كلها، هني ارنستو خاف من قصتها، لكن حاول انه ما يبين لها، وقال لها لا تفكرين بالموضوع واجد وان كل شيء راح يكون بخير. المهم بعد ما انتهى اليوم وبالوقت اللي كان الكل نايم فيه، قامت جاكلين بنص الليل جوعانة وتوجهت للثلاجة عشان تدور لها شيء تاكله. ففتحت الثلاجة وسمعت صوت الموسيقى وراها. البيت كله كان مظلم وهادي، عشان كذي قاعدة تسمع الصوت بوضوح. ويوم سكرت الثلاجة تفاجأت بوجود شبح الطفلة قدامها مباشرة، وشبح الطفلة كان يبتسم لها بشر، وقربت منها أكثر. بعدها هجمت عليها وتحاول أنها تخنقها. هني جاكلين صرخت بأعلى صوت، فقاموا أرنستو وإيميلي ركض عندها، وهني اختفى الشبح. كانت جاكلين قاعد ترجف وتبكي من شدة الخوف. أرنستو فهم الموقف وعرف أن الشبح هاجم بنته، فعلى طول التفت على إيميلي وصرخ عليها وقال لها كله منك أنتي، اخذي هالصندوق الملعون معاك واطلعي من بيتنا، أنا وبنتي ما نبي نشوفك أبدا. في هاللحظة صارت الدنيا سودة بعيون إيميلي، لأنها الحين تأكدت أن الشيء اللي كانت خايفة منه صار، وأنها الحين تقريبا خلاص خسرت كل شيء. تذكر إيميلي أنها بهذاك الوقت بكت واجد، كل شيء انهار فجأة بعد ما خططوا للزواج. كان الانفصال جدا مؤلم بالنسبة لها. الحين ساء الوضع أكثر، شبح الطفلة ما صار يهاجم بس إيميلي، بل صار يعتدي على الأشخاص اللي حولها ويكرههم فيها. من بعد هالحدث قررت إيميلي أنها تحط حد للموضوع، لأنها ما تبي تكون سبب في أذية غيرها، بس بنفس الوقت ما كانت تدري شنو لازم تسوي. هي مو فاهمة أصلا منو هالطفلة وليش هي بالذات تهاجمها. فكرت إيميلي واجد، وبعدها قررت أنها تروح لوسيط روحاني وتاخذ معاها القلادة والصندوق الموسيقي. الوسيط الروحي هو الشخص اللي يدعي أنه عنده القدرة على الاتصال بالعالم الآخر من أرواح وجن وهالأمور، وكذلك يدعي أنه يقدر يوصل لمعلومات ما تدرك عن طريق الحواس العادية. طبعا بالنسبة لنا إحنا كمسلمين نعرف أنه هو مجرد دجال، لأن مثل ما نعرف أن الروح تطلع من الجسد وتروح للسماء، ومو ممكن أبدا التواصل معاها. أما لما الدجال يتواصل مع هذه الأشياء فهو بالواقع قاعد يتواصل مع الجن أو الشياطين، مو مع روح الميت، وأساسا هذا شيء محرم في الدين. ولكن أنا بكمل لكم الأحداث بحسب اللي صار مع إيميلي بعد ما توجهت للوسيط، ولما مسك الصندوق وفتحه تغيرت ملامحه وكأنه شاف شيء قدامه خوفه. فهني الوسيط الروحاني غمض عيونه وبدأ يتكلم. بدأ بسؤاله منو أنتي؟ شنو اسمك؟ الرجال كان مبين عليه مو مرتاح، ولما انتهى قال لها أنا شفت القصة كاملة. الصندوق يرجع لطفلة صغيرة اسمها إيميلي، ماتت في حادث مأساوي. يعني انصدمت إيميلي لأنها ظنت أن جدتها هي اللي انقشت اسمها على الصندوق، ولكن اللي اتضح أن النقش اللي كان على الصندوق اللي هو اسم إيميلي يرجع للطفلة الصغيرة إيميلي اللي ماتت بحادث مأساوي. قال لها الوسيط من سنوات طويلة كانت الطفلة إيميلي تلعب في أحد الغابات، وصندوقها الموسيقي كان معاها. كانت لابسة فستان أبيض نفس الفستان اللي كانت تزورها فيه، وبالوقت اللي كانت بروحها في الغابة هاجموها شخصين، حاصروها من كل الاتجاهات واقتلوها وقطوها من فوق المنحدر. تركت هالطفلة هذه وراها الصندوق اللي طاح الحين بإيد إيميلي. الوسيط سمى هالطفلة باسم العائمة لأن جسمها كان يعوم في الماء، وقال حق إيميلي إن الطفلة قالت له إنها ما راح تتركها أبدا وراح تظل معاها مدى الحياة. إيميلي صدقت كلام الوسيط وقالت بينها وبين نفسها ما راح أقدر أتحمل وجودها، يكفي إني خسرت بسببها أهم حلم حلمته. فهني عرفت إيميلي من الوسيط المكان اللي قال إن الطفلة انقتلت فيه، فعلى طول توجهت في النهار ومعها الصندوق والقلادة، ووقفت عند المنحدر وهي تطالع تحتها، فقطت الصندوق بالماء لعله عسى تتركها بروحها إذا رجعت لها الصندوق. وبالفعل بمجرد سوت هالشيء مرت الأيام وهي ما تشوفها، إلى أن أيقنت وتأكدت إنها أخيرا طلعت من حياتها. قضت إيميلي وقت طويل عشان تنسى هالطفلة، وإلى الآن لما تتكلم عن تجربتها تتأثر
وفي بعض الأحيان كانت تبكي لما تتذكر أنها خسرت شيء حلو بسبب هالطفلة. المهم تم عرض قصة إيميلي في حلقة بنتفليكس ضمن سلسلة اسمها هانتد مكونة من عدة حلقات، كل حلقة فيها قصة مشابهة، وكالعادة انقسموا الناس لقسمين، مصدقين ومكذبين. ناس يقولون أن تجربتها كانت أوهام وهلاوس، وناس يتهمونها بالتأليف، والفئة الأخيرة مصدقينها، وكذلك تشجعوا أنهم يشاركون تجاربهم مع أشياء مشابهة اللي صارت لها. الحين خلونا من هذا كله، بالنسبة لكم أنتم شنو رأيكم في قصة إيميلي؟ وشنو تفسيركم لأحداثها لو كانت حقيقية من وجهة نظركم؟ وبس لهني وصلنا لنهاية مقطع اليوم. إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني. وبس، ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.